معتصمين، اعتصام قانوني، ما كاين لا برغوت لا والو. كنعسوا بخير وعلى خير الحمد لله، وكناضلوا على حقنا تنجيبوه. والا كانوا هاد الناس بغاو يآزرونا، حنا ما عندناش حتى شي مشكل. حنا كنقابه الحمد لله، ما كاين حتى مشكل. اي جمعية ولا اي واحد بغا يآزرنا، ما عندنا حتى شي مشكل، ما عندنا مشكل مع حتى شي واحد. مرحبا بكم وتحية لكم. على كل حال، انا نشوف مع الدار البيضاء الخدمة المركزيه، ان شاء الله ما كاينش شي مشكل. بالعكس، حنا ما حاجة اذا خصنا نتعاونوا لفعل الخير. ان شاء الله. على كل حال، حنا غير في الدنيا، كلنا طامعين في الدنيا، ولكن عاوتاني راه كنخدموا الاخره. كنخدموا، كنخافوا من الله. حنا الناس كنخافوا من الله. احيانا كنقولوا اذا الله ما عطاناش في الدنيا، معنا راه مسجلها لينا في الاخره. راه هادشي اللي كديروا ما غادي يمشيش باطل. راه وإذا الله ما جازاكم في الارض، غادي يجازيكم يوم الاخره. ديما ديروا القضية دي. اللي هو الثابت هو ان على حسب ما سمعت في المدينه، ماشي غير في القيادة ديال ايت عميرة، حتى في العمالة ديال شتوكا ايت باها، وحتى في الولاية ديال اكادير، انه هذا المعمل كان ديال واحد الفرنساوي اللي بقي خيره مذكور عند المغاربه. مع الاسف دوزنا من النصارى المغاربة وبدا التخلويض. دابا الاشكالية اشكالية واضحه. هذا المعمل خصو يدخل للقضاء، والقضاء خصو يتحمل مسؤوليته ويصفيه ويصفي هذا المعمل ويطبق القواعد القانونية اللي كاينه في القانون التجاري اللي كيحمي العمال. وعندنا بزاف ديال الوسائل باش يمكننا نفرضوا على مول المعمل يعطي الحقوق ديال العمال، لان حقوق ديال العمال راه ماشي شي خير ولا شي صدقه، شيء مضمون في القانون. والحقوق ديال العمال قبل الحقوق ديال المخزن وديال دار الضريبه. بعد تقريبا سنتين من ماي 2019 والمعمل موقف. لا، كاين معامل، كاين واحد المعمل تابع لهذا المعمل هذا، كيقول لي Soprofil، دزنا عليه في الطريق ديال بيكرا. حتى هو مسدود؟ حتى هو مسدود. علاش؟ مسدود بحكم ان قال لك اسيدي كاينه قضية صراع ما بين هذا ال patron ديال حسن الدرهم وما بين ال patron الاخر ديال المستثمر الفرنسي، هو بيري، ديال بيري، احد المستخدمين ديال شركة روزا فلور التابعة لحسن الدرهم. مع العلم ان هاد حسن الدرهم هذا كنتظروا دابا من شهر 5 2019 في انتظار انه يعوض هاد الناس هادو، يعطيهم الحساب ديالهم ولا يخدم ولا كذا. لحد الان كنتظروا من 2019 شهر 5 الى حد الان بدون اي حاجه. وبالتالي اليوم درنا اجتماعات ماراثونيه مع السلطات المحلية والاقليميه، ما يناهز شي 32 محضر، وما التزمش ولو بمحضر واحد. يعني كاين هذا السيد هذا حاول انه يشرد واحد الامة هنا، فين واحد المجموعة ديال العمال والعاملات كيشردهم، اللي كاين اللي جرى عليهم الكرا، كاين اللي الناس كيعانيوا الويلات. وبالتالي ما كاين حتى شي حاجة من هذا الشيء. وبالتالي اليوم حنا كنشوفوا في الرهان ديال هذا المرض ديال كوفيد 19، الناس ما تعوضوش، عمال محبوسين على العمل، محبوسين على العمل وما يمكنش انه يخدموا. وكاين اللي خدام هنا 30 عام، 35 عام، 18 عام، 20 عام، كل عامل وبالاقدميه ديالو. وبالتالي اليوم حنا كنشوفوا هاد السيد هاد حسن الدرم هذا، لانه هو طغى على هاد العمال هذا، وكنقولوا بانه هو خصو ينزل ويعطي الناس حسابها. هادشي راه في راس السلطات المحلية والسلطات الاقليميه، وحتى هو ما هو هذا المشكل اللي عنده راه ما هو وطني، ولكن حنا راه في حاله انتظار، مازال ما عندناش عليه شي قوه، وكننتظروا على انه يكون شي بديل لهذا الشيء، لانه هذا الشيء كثر في هذا السيد حسن درب انه شرد عباد الله. بالنسبة لي بيقول شرد عباد الله، دار واحد الكارثة لا انسانيه ولا اخلاقيه. اذا بمعنى السلطات المحلية والاقليميه حتى هي راه ناعسه، ما حاولتش ما امكن هذا السيد يكون واحد وسيلة الضغط. بمعنى حنا كنقولوا للسيد العامل المحترم انه يتواصل مع الناس، راه كاين وزير الداخليه، كاين مجموعة ديال المؤسسات، يحاولوا ما امكن السيد يمارسوا عليه واحد المسالة ديال الضغط، لانه هذا السيد هذا كاينه مسالة ديال الناس ديال القطاع ديال la CNSS، ديال الضمان الاجتماعي. واش كيقتطع عليكم كي déclarer la CNSS؟ يعني كيقتطع عليكم، كيدير داكشي في جيبو. اذا هذا حسن درهم اللي انه شرد عباد الله وكيقتطع عليهم la CNSS، وبالتالي ما كيحاولش انه هو ي déclarer بداك الاموال اللي كيقتطع عليهم la CNSS. بمعنى هذا الشيء. مشكل يعني كبير.